السلام عليكم. عروض جديدة من مرجان اللي كتضمن بزاف ديال الحويجات اللي غادي يعجبوكم، منها خزانات ديال الكتب، منها كراسة ديال البيرويات الكبار والصغار، منها عده اشكال ديال les lunch box، الى جانب كذلك مجموعة من المحافظ ديال الوليدات وديال البنيات ديال الصغار وديال الكبار. نبداو على بركة الله بهاد الخزانات اللي بالرفوف، كاينه ديال جوج، كاينه ديال ثلاثة، وكاينه ديال اربعة، اشكال مختلفة. كاينين اللي هكا مفتوحين تيبانوا، منها ديكور ومنها خزانه، وكاينه هذه اللي مسدودة بالبيبات ديالها. مكاتب كما تتشوفوا عمليين، ما فيهمش بزاف ديال les détails. الثمن ديالهم 699 درهم برومو كما كاتبين عليهم. الى جانب كذلك عده اشكال او عده احجام من هاد الحقيبة ديال الطعام او ال lunch box اللي فيها جوج بواطات، الثمن ديالهم 89 درهم. تيجيو على هاد الشكل هذا، فيهم جوج علب بلاستيكيه كما تشوفوا، الوينات كما قلت لكم مختلفين، كاينه الصغيرة وكاينه الكبيرة. اما بالنسبة لهاد العلب هادو اللي هما تيكونوا مقسمين على جوج، كاينه في الابيض وكاينه في الكحل، بحال البيضاء بحال الكحله، تيجيو على هاد الشكل هذا. الثمن ديالهم 25 درهم. موديل اخر او شكل اخر من هاد العلب ديال العلب المدرسية اللي لقاو اقبال، كاينين موديلات كثار كما قلت لكم. هادو بالنسبة لهاد الكرسي هذا 449 برومو، هذا تيتزاد، يمكن تنزليه يمكن تطلعيه. مجموعة ديال الاواني منهم ديال التقديم اللي هما تباصل، فيهم الطوال كما تتشوفوا وفيهم الطايرين. هاد الموديلات كنت شاركتهم معكم، فقط بندير لكم واحد الدورة هكا باش اللي باقي تتقلب على شي حاجة راه باقي كاينه. رجعت لكم لهاد العلب اللي هما طاروا بهم، ما بقاوش، كانوا في البيض وفي الكري، بقات هذه فقط اللي تتكون هكا مقسومة بحال الفراقه، تتجي عملية كل بلاصة كديري فيها حاجة. كما قلت لكم ما بقاوش، الثمن ديالهم 19 درهم. بالنسبة كذلك لهاد الحقيبات ديال ال lunch box دايرين لهم 69 درهم. هادو ما فيهمش علب، هادو خاويين هكا تاخديها وديري فيها العلبة اللي بغيتي. كذلك دايرينهم للوليدات الصغار برسومات مختلفة، هادو ما فيهمش بواطات، هادو فقط هاد الحقيبة بوحدها 49 درهم، وكاينين ديال 69 درهم كما تتشوفوا هنايا. شكيلات متنوعين، اللي بغى الرسومات، اللي بغى ال simple، اللي بغى بحال هكا هذا الشكل هذا. رجعت لكم كذلك العلب اللي هما دايرين 19 درهم، هادو اللي فيهم هاد الرسم هذا بجوج الالوان، كاين الابيض وكاين الشويبه، كان ال rose ولكن تقاضى ليهم. تيجيو على هذا الشكل هذا، الثمن ديالهم 19 درهم. نحاول نحلها لكم باش تشوفوها كي دايرة من الداخل. تجي على هذا الشكل هذا، ما مقسمة ما والو، غير هي راه كتسد مزيان. الا كانوا دوك اليدينات تحاولوا تردوا لهم البال، هذوك اليدينات الا كانوا تيتسدوا راه تيتسدوا، كانوا تيتحلوا دغيا عرفوا راه سخات من بلاصتها. والثمن ديالهم تيبقاو 19 درهم. اللي باقي تيقلب على هذا النوع ديال les cartables اللي تيكونوا هكا simple ولكن عمليين، الثمن ديالهم 129 درهم. كما تتشوفوا راه فيهم بزاف ديال اللوينات، هادو هما اللوينات اللي فيهم. كاينين هادو 64 درهم. كاين الفرق بين الاولين وهادو، راه معروفين هادو اللي مشهورين تيهزوهم حتى الوليدات ديال الاعدادي، الوليدات ديال ال lycée، في الكحل بزاف اللي دارج. دابا جايبين هاد الموديل اخر اللي هذا شوية صحيح عليهم، هادو الناس ديال الكلية وحتى ديال ال lycée حتى هما يهزوا لهم PC، يهزوا لهم دوك الدفاتر grand format. بالنسبة للوليدات الصغار اللي تيقلبوا لهم على هادو اللي تيكونوا هكا بالجراره او بالرويض كما تنقولوا، كاينين ثلاثة د الموديلات. او في هاد جوج لوينات. الثمن ديال هادوك les cartables 429 درهم. بالنسبة هاد الحافظة ديال الطعام كذلك تيكونوا هكا بحال sac à dos 49 درهم. منظمات ديال الزاج 29 درهم، واللي صغر منهم 25 درهم. اما بالنسبة لهادو فالصغيره ب 49 واللي كبر منها ب 55 درهم. علب بلاستيكيه الجديد فيهم هما عفوا هذه علب زجاجيه، هاد المربع هذه ب 19 درهم. هادو موديل جديد يلاه كيحطينو، جايين من المربعين والدائريين. اما بالنسبة لهادو اللي دايرين بحال الكيسان وبالغطيان ديالهم دايرين 13 درهم. الزاج فقط، الزاج ديالهم راه رهيف ماشي غليظ. كاينين كذلك هاد البواطات هادو ديال الزاج حتى هما دايرين لهم 10 دراهم. جايبين هاد la gamme كاملة في ال gris. هادو جديد العروض، والباقي تبارك الله باقي العروض كثيرة، فقط خديت لكم من كل شوية شوية. جايبين هاد القريعات اللي كنت شاركتهم معكم شحال هادي، دابا نقصوا من الثمن ديالهم، تيبقاو 49 درهم، كانوا 55 درهم. هاد القراعي هادو ديال الماء، هادو حتى هما جايبينهم ب 36 درهم. اما بالنسبة لهاد السيبوره ديال الكيك 21 سنتيم. مجموعة ديال الطباصل كما قلت لكم شاركتهم معكم واحد المرة، فيهم الطوال وفيهم الدائريين. هذا الموديل كذلك راه باقي محطوط بالنسبة هكا للناس اللي باقي تيسولوا، او للناس اللي خداو منهم وبيزيدوا منهم، او حتى الناس اللي خداو منهم وتهرسوا ليهم او تفرموا ليهم ال service ديالهم. كاينين الكبار وكاينين المتوسطين وكاينين الصغيورين، كذلك مع الزليفات ديالهم او les bols ديالهم. هما تيجيو 3 les pièces، تفصيل الكبير والمتوسط ومعاه الزليفه. عروض باقي كاينه، باقي محطوطة. هذا مرجان مدينة بني ملال، مرجان ماركت اللي حدا ماكدو، حدا اي سي حدا كيتيا، باش هكا نعطيكم العنوان مضبوط وتمشيو ليه direct. بني ملال فيها جوج ديال مرجان ماركت، كاين مرجان ماركت جهة الاطلس، او نقولوا جهة الاطلس جهة المحطة ديك الجهة، وكاين مرجان ماركت هذا اللي حدا ماكدو. هاد العروض هادو غتلقاوهم في مرجان ماركت اللي حدا ماكدو. تنتمنى الى عجبكم فيديو ما تنساوش خصكم سعاد من like وتعليق و partage الى جات على خاطركم، ودائما فضلا منكم وليس امرا. هاد الزليفات حتى هما تابعين لهداك ال service 11 درهم. هادو راه ماشي بلاستيك، راه بديع. وصلنا لنهاية الفيديو مع هاد المجموعة ديال les moules ديال هكا غير لاصقه 45 درهم. هاد les moules اللي فيهم الطويل ورقيق، وكاين فيهم هاد الشكل اللي هما عراض وقصار، كل حاجة وثمنها. فقط بغيت نشارك معكم لان فعلا هاد الشكل هذا اللي ولا عريض وقصير تيجي زوين، سواء في les cakes سواء في دوك الخبز ديال التوست، تيجي المنظر ديالو مبدل شوية. زليفات ب3 دراهم ديال الزاج دايرين على شكل coquillage. اما بالنسبة لهاد العروض فهي باقي كاينه، سواء مشيتو لمرجان ماركت سواء مشيتو لمرجان الكبير اللي حدا المحطة. بالنسبة لهاد الطباصله غادي تلقاوهم كاينين في الطوال وكاينين في المدورين، كاينين في الخضر، كاين في ال bleu ciel. اما بالنسبة للادوات كذلك فهما باقي كاينين، باقي هادي وقيتهم، باقي اللي باقي ما خداش راه باقي كاينين. اثمنه كاينه شي حاجة اللي مناسبة، وكاينه شي حاجة اللي رخيصة، وكاينه شي حاجة اللي غالية صراحة. هنا فقط غير الدفاتر والاغلفه. ولا هكا الادوات ديال المقلمه فقط. اما المقررات من طبيعة الحال غادي تلقاوهم دائما في المكتبات.